Donc, salina من l'initiation ديال la transcription, salina من l'élongation, دابا نوصلوا la terminaison. يعني داك لايغين بوليميراز اللي كيديبلاصا في هاد لو سونس امتى غادي يحبس لا سانتيز بلس 1. دونك كتبدا لا سانتيز وكيخرج لينا لايغين pré mature à partir de l'extrémité 5'. كتخرج غاديه لا سانتيز هاد لايغين بوليميراز بولي 2. هاد لايغين بوليميراز 2 امتى غيحبس لا سانتيز بدا كيسانتيتيزي لايغين بريماتور. هاد البديه ديالو راه هي لو تي ار 5'. هنا راه ليكزون الاول لانترون الاول ليكزون الثاني وهي غاديه. امتى غادي يحبس ملي كيديباسي لو ديرنيي اكزون كيلقى واحد لا سيكونس qui se répète au niveau de l'ADN. شنو هي هاد لا سيكونس؟ كيلقى واحد لا سيكونس اللي هي فيها A T A A A راه كاينه في لو كور. هاد la séquence ATAAAA, c'est une séquence qui annonce l'arrêt de la transcription. C'est-à-dire, après cette séquence, quelques nucléotides, من بعد la séquence de quelques nucléotides, la transcription va s'arrêter. Donc, اش كيخرج لينا لايغين فيه لا كواف هنا فيه لو تي ار فيه لي زيكزون لي زانترون فيه لو تي ار 3 بريم. ملي كيتليبيرا ملي كنوصلوا هاد لا سيكونس كيفوتها لايغين بوليميراز بشويه وكيحبس لا ترانسكريبسيون. ملي كيتليبيرا كتجي واحد لا موديفيكاسيون بوست ترانسكريبسيونيل. ما معنى موديفيكاسيون بوست ترانسكريبسيونيل؟ يعني واحد modification من بعد la transcription. Généralement, on a 3 modifications post-transcriptionnelles. La première, c'est l'ajout de la coiffe. C'est-à-dire, ملي بدات la transcription, ajoutينا la coiffe. La coiffe هي كنميتيليو ديك لا باز A ولا لا باز G باش بادي لايغين ميساجي بري ميساجي باش نبروتيجيو كما قلنا. La deuxième modification post-transcriptionnelle هي l'ajout d'un que بولي ا. كنزيدو واحد لاكو اللي فيها بزاف ديال الا في الاخر ديال لايغين بوليميراز. شكون اللي كيديرها؟ هو بولي ادينيلاسيون بوليميراز بولي ا بوليميراز. هاد لونزيم كياجوتي لينا دي سيكونس دو سي اون ريبيتيسيون دان موتيف دو ا كيتاجوتا في لاكو في الاخر. بما ان لا كواف اللي قلنا اللي هي ميثيلاسيون ديال لا باز ا ولا جي 5 بريم سي اون بروتيكسيون ديال لايغين بريماتور كونتر لا ديغراداسيون à partir de l'extrémité 5 prime, automatiquement la queue poly A c'est une protection contre la dégradation à partir de l'extrémité 3 prime. يعني كنبروتيجيو لايغين ديالنا في لي دو زيكستريميتي. علاش؟ راه تابعوا واحد لو شومان طويل ماشي بحال لي بكتيري كتوقع لا ترانسكريبسيون ولا تراديكسيون او ميم طون. هذا راه خص توقع ليه لا ترانسكريبسيون، خص يوقعوا ليه لي موديفيكاسيون بوست ترانسكريبسيونيل في لو نوايو، خص يخرج من لي بور نيكليير فير لو سيتوبلازم، عاد توقع لا تراديكسيون. يعني عنده واحد لو شومان طويل. كان واحد البوسيبيليتي كبيره انه ديغرادا في هاد لو تراجي ديالو. داكشي علاش كان بروتيجيوه، ماشي حنا اللي كنبروتيجيو وانما لي لوا ديال لا ناتور. دونك هادشي اللي كاين. هذا فيه ليكزون لانترون ليكزون انترون. دونك هذه هي لا تيرمينيزون. هاد لا سيكونس هي اللي انونسات لينا لا تيرمينيزون. من بعد لا تيرمينيزون كان اجوتيو لا كو بولي ا. اي فوالا on aboutit à un aérien messager prémature. باش توقع ليه لا ماتوراسيون خاص نديرو l'élimination ديال les introns. Ce sont des séquences
intragénique. بمعنى intragénique à l'intérieur d'un gène. هاد l'élimination ديال les introns, هاد le processus كيتسمى l'épissage. L'épissage, c'est une modification post-transcriptionnelle qui sert à éliminer quelques introns. Donc, d'abord, l'épissage et l'élimination des introns. L'épissage fait le processus de l'excision-épissage ou fait l'épissage alternatif. Quand on a là, l'auto-épissage, mais l'auto-épissage, bon, on a là généralement معروفين. L'excision-épissage, هي éliminer les introns. غير هو في l'excision-épissage كان éliminer les introns كاملهم وكنخليو les exons. نشوفوا واش كنت هنا نشرح لكم. في l'excision-épissage عندك l'intron, عندك l'exon, intron, exon, intron, exon, intron, exon. l'excision-épissage هو تإليميني هذا وهذا وهذا وتلصق هاد l'exon 1 مع l'exon 2 مع l'exon 3 مع l'exon 4. l'exon 1 l'exon 2 l'exon 3 إلا كان شي l'exon 4 يعني تإليميني غير لي زانترون يعني كتحافظ على الترتيب ديال لي زيكزون. وكيفاش كيتإليميناو راه كاين لو بروسيسوس في لو كور بلا ما نطولو فيه ان سيت دونور اي ان سيت ريسيفور كيلصق داك لو سيت وكيخرج هذا سو فورم دو لاسو كيتليا هاد ليكستريميتي مع ليكستريميتي الاخرى. دونك بلا ما نطولو في هذا نطولو في لو بروسيسوس ديال ليليميناسيون. طلعوا على لو كور على هاد لابارتي تعرفوا ليسونسيال تعرفوا لو سيت دونور لو سيت ريسيفور وكتإليمينا هاد لانترون سو فورم دو لاسو. قلنا ليكسيزيون ايبيساج كيخلي لينا غير لي زيكزون وطريقه مرتبه منظمه. اما في ليبيساج التيرناتيف ممكن إليميني هاد لي زانترون و بارفوا ممكن يتإليمينا ليا واحد ليكزون. يعني ممكن نخرج ليكزون 1 ليكزون 2 ليكزون 4 بدل ليكزون 3 ليكزون 4 ممكن حتى يطير معاه ليكزون يطير ليكزون 3. ممكن يعطينا واحد لوطخ بوسيبيليتي يعطيني ليكزون 1 ليكزون 3 ليكزون 4 يطير ليكزون 2. يعني شنو كيبدا يحيد كيلكو زيكزون. كيوقع هاد ليبيساج التيرناتيف كنهضر على راه ليكسيزيون ايبيساج كيطيروا غير لي زانترون كيبقاو لي زيكزون. التيرناتيف كيطيروا لي زانترون و بارفوا كيلكو زيكزون. ملي كيطيروا هاد لي زيكزون كنحصل على بزاف ديال لي كومبينيزون ديكزون. بمعنى كيكون عندك واحد لو جين فيه ليكزون 1 l'intron 1 l'exon 2 l'intron 2 l'exon 3 l'intron 3 l'exon 4 l'intron 4 l'exon 5. إلا درت ليكسيزيون ايبيساج باين غنحصل على 5 لي زيكزون. اكزون 1 اكزون 2 اكزون 3 4 5 1 2 3 4 5. هذه ليكسيزيون ايبيساج. إلا درت ليبيساج التيرناتيف كاينين بزاف د لي بروبابيليتي حيتاش راه لي زانترون كنطيروهم ممكن نحصلو على ليكزون 1 ليكزون 2 ليكزون 4 ليكزون 5. هذا ليكزون 5 غتلاحظوا بلي ليكزون 3 طار. ممكن نحصلو على ليكزون 1 ليكزون 3 و ليكزون 5. تلاحظوا بلي ليكزون 2 و ليكزون 4 طاروا دو زيكزون. اشنا هو الهدف من هاد ليبيساج التيرناتيف؟ فوالا دونك قلنا هاد شنو هو الهدف. لحقاش كنقطع دابا لي فيديو كنمشي نقضي شي اغراض.
قلنا à partir d'un seul gène, je peux obtenir plusieurs ARN messagers matures grâce à l'épissage alternatif. غنعرفوا دابا علاش كاين هاد لوكا. كنهضروا توجور شي لي زوكاريوت. علاش كنلقاو هاد لوكا شي لي زوكاريوت؟ فكرتوني بلي زوكاريوت دابا، حيتاش دابا طولت معكم غير في لي زوكاريوت، ما هضرناش على لي بروكاريوت في لا ترانسكريبسيون. دونك نكملوا هنا عاد نرجعوا، حيتاش لي بروكاريوت في لا ترانسكريبسيون راه ساهلين. نشوفوا علاش. لحقاش في لورغانيزاسيون ديال لو جينوم اش كيوقع هو انه باغ اكزومبل بغيت ان جين اللي كيعطيني واحد لوغمون. ها هو لوغمون اكس. هاد لوغمون اكس كيعطيه لينا لو جين، واحد لو جين نسميوه باغ اكزومبل بي 2. هاد لو جين بي 2 كيعطينا ان ايغين ميساج اللي كيعطينا لوغمون اكس. الى هاد لو جين كيعطينا لوغمون اكس، لي زورمون اش خاصهم؟ توجور كيخصهم دي ريسيبتور. هاد الهرمون مناش مكون من دي زاسيد اميني. هاد لي زاسيد اميني غيلصقوا لينا في واحد لو ريسيبتور. يعني هاد لو ريسيبتور ديال الهرمون باغ اكزومبل ها لو ريسيبتور، هاد لو ريسيبتور وهاد الهرمون خاص يكونوا عندهم دي سيكونس داسيد اميني، دي سيكونس اللي يكونوا بحال مشتركين بيناتهم. وبدل ان الجينوم، بدل اننا نديرو ان نوتر يكون عندك في لو براندات دي ان واحد لو جين خاص بلو ريسيبتور دهرمون، واحد لو جين خاص بالهرمون، لو ديفلوبمون ديال لو جينوم هيومان فيه هاد القضيه ماشي هيومان وانما اوكاريوتيك، لحقاش حتى عند لي زانيمو لو ديفلوبمون ديال لو جينوم اوكاريوتيك دار واحد القضيه. بدل غندير لا برودكسيون ديال واحد لوغمون، واحد البرودكسيون ديال واحد لو ريسيبتور، وساشون كو لي دو هاد لوغمون ها الريسيبتور ديالو وعندهم دي سيكونس ديال لي زاسيد اميني اللي كيتشابهوا، لاش غادي تعد براسك انك دير ان اوتر جين؟ سو كيفي كدير واحد لو جين، كدير واحد التخليطه، واحد الكومبينيزون ديال لي زيكزون كيعطيك لورمون. لو ميم جين كيوقع ليه واحد لومود اخر ديال لي بيساج كيعطيك واحد الكومبينيزون اخرى ديال لي زيكزون باش يعطيك لو ريسيبتور. اي فوالا ا بارتير دان جينوم ريدوي، دون ريجيون جينوميك ريدويت، يعني واحد البلاصه في الجينوم صغيره، جو بو produire plusieurs protéines. في هذا لوكا je peux produire l'hormone avec leur récepteur. C'est pour cela كاين هاد ليبيساج alternatif عند لي زوكاريوت. يعني باش انه تستغل واحد المساحه صغيره في الجينوم دير لا برودكسيون ديال بليزيور بروتيين. ولكن هاد لي بروتيين اللي كدير لهم برودكسيون ا بارتير دان سول جين خاص يكونوا كيتشابهوا في كيلكو زيكزون. الا قلنا كيتشابهوا في كيلكو زيكزون غيتشابهوا في كيلكو زاسيد اميني. الا قلنا كيتشابهوا في كيلكو زاسيد اميني يعني البروتيين كيشبه الاخر مختلف عليه غير شويه، سو كيفي كتكون لا فونكسيون قريبه. داكشي علاش هاد لا فونكسيون ديال الهرمون افيك لو ريسيبتور قريبه. دونك الا قلنا هذا لوغمون ديال لانسولين وهذا لو ريسيبتور ديال لانسولين غيجيونا باغ اكزومبل من واحد لو جين. دونك هذا هذه من جهه. هذه راه ضروريه هذه القضيه ديال لي بيساج التيرناتيف، ضروريه بزاف، حقاش غادي تستعملوها بزاف في لي زيكزيرسيس. نتمنى انه ما نسيت شي حاجه، لحقاش ما طليتش على الكور ولكن ما عرفتش. المهم الا نسيت شي حاجه كتبوها لي في لي كومونتير، اولا شي حاجه ما شرحتهاش، اولا شي حاجه غلطت فيها. ممكن نغلط في شي حاجه الا قلتها هكا ما عرفتش. اش قلنا؟ نرجع لكم القضيه ديال لي بروكاريوت.
قلنا دابا شرحنا لا ترانسكريبسيون لي موديفيكاسيون ترانسكريبسيونيل شي لي زوكاريوت. شي لي بروكاريوت القضيه سهله. علاش؟ هاد لي زانترون كيما قلت لكم ما كاينينش. لي زانترون ما كاينينش. لي تي ار كاين. او هاد لي سيكونس 6 سبيسيفيك ما كاينينش. دونك اش كيوقع؟ كيلصق لينا لايغين بوليميراز، كيلصقوا دي فاكتور دينيسياسيون ديال لا ترانسكريبسيون. سورتو هاد لو فاكتور هذا il est très essentiel à l'initiation de la transcription chez les prokaryotes. ملي كيلصق لينا هذا على لايغين لايغين بوليميراز، وكاين اللي كيعتبروا اصلا هذا بورسيون من لايغين بوليميراز، يعني كتختلف في لا بيبليوغرافي في هذه القضيه. ملي كيلصق كديفلوبا لايغين بوليميراز في هذا لو سونس وكتبدا لا ترانسكريبسيون عادي. اللي خص تعرفوا هو انه لي زانترو ما كاينينش، اوتوماتيكمون ما كتكونش لا موديفيكاسيون بوست ترانسكريبسيونيل، ما كيكونش لي بيساج شي لي بروكاريوت. لي بروكاريوت ما كاينش هاد الفرع الراس ديال لي بيساج. دونك كاينه ترانسكريبسيون ا بارتير دو بلس 1 حتى هو قلنا ما فيش هاد لي سيكونس، ولكن هاد لي سيكونس فيه، هادو فيه، غير هو ماشي هما لي ميم كيما عند لي زوكاريوت، ولكن كيتشابهوا. كاينه بواط بريبنو وكاينين دي سيكونس موان 10 موان 30. دونك كاينين دي سيكونس كيتشابهوا. ليسونسيال هو انهم نيسيسير لينيسياسيون ديال لا ترانسكريبسيون شي لي بروكاريوت. دونك غادي تبدا لا ترانسكريبسيون في هاد لو سونس شي لي بروكاريوت. قلنا ما كاينينش لي زانترون، ما كاينش لي بيساج اوتوماتيكمون. اللي خص تعرفوا هو انه لا traduction et la transcription chez les prokaryotes se fait en même temps. بمعنى قلنا في لي بروكاريوت خص تخرج لاكواف، خص يخرج هذا كامل ويوقع عليه لا موديفيكاسيون وخرج من النوايو يمشي للسيتوبلازم عاد غتوقع التراديكسيون. شي لي بروكاريوت لا، راه اون فوا كيخرج داك السيغمون 5 بريم، اون فوا كيخرج كتبدا لا ترانسكريبسيون لا تراديكسيون، كيلصقوا لي ريبوزوم وكتبدا لا تراديكسيون. اون فوا كيخرج غاديه لا ترانسكريبسيون، غاديه لايغين بوليميز كيخرج في لايغين ميساجي، وهاد لي ريبوزوم تابعينو كيديروا تراديكسيون. علاش؟ حيتاش اصلا هو ما يحتاج لي موديفيكاسيون، واصلا ما كاينش نوايو، يعني ما كاينش ان شومان طويل لايغين، ديجا كاين كلشي في السيتوبلازم ديال لا باكتيري اولا ديال ليتر فيفون بروكاريوتيك اون جينيرال. دونك تيوقع داكشي سيمولتانيمون. بون هادشي اللي كاين. تتوقع لينيسياسيون، قلنا هذا هو هذا لو فاكتور هو ليسونسيال في لينيسياسيون. لي فاكتور راه هما بواط بريبنو لي سيكونس موان 10 موان 30. لي تي ار كاين، لي زانترون ما كاينينش. كتبدا لينيسياسيون وكتبدا لي لونغاسيون حتى هي كيخرج هذا 5 بريم على لو بغان اونتي سونس، دونك يخرج لنا لايغين ميساجي سونس. هادشي كيتشابهوا فيه. دونك غيكون الاختلاف هنايا. الاختلاف هنايا حيتاش قلنا حنا شنو هي لا سيكونس اللي كتانونسي لاغي ديال لا ترانسكريبسيون. هي ما عرفتش فين كتبتها، ما عقلتش فين كتبتها. هي المهم ديك كنلقى هنا ديك ا تي ا قلنا كتانونسي لاغي ديال لا ترانسكريبسيون. ولكن عند لي بروكاريوت اللي كيانونسي لاغي ديال لا ترانسكريبسيون هما لي ريزيدو ديال لوراسيل، اللي كنلقى بزاف ديال لوراسيل متابعين، اللي كنلقى لي بوكل ديال جي سي. حيتاش هاد لايغ الميساج ملي كتخرجوا، ملي لايغ الميساج شي لي بروكاريوت كتخرجوا وكتوقع تراديكسيون، ملي في الاخر ملي كيبدا لايغين بوليميراز كيلصق لينا غير لي جي و سي، كيلقى جي و سي جي و سي جي و سي. وبما ان هذا سامبل برانش كيوقع لهذا كيدير باق كيتاباغيا مع راسو، يعني هاد جي كتلصق هاد جي جي سي جي سي جي سي، هاد جي كتلصق في هاد سي، هاد جي كتلصق في سي، وهادي كتلصق في هادي. علاش؟ ملي كتكون اون ريبيتيسيون اون تاندم ديال لو موتيف جي سي اوتوماتيكمون كيلصق على راسو، يعني لو بغان داير هكا
كتطوي على جوج كتلصق على راسو، حيتاش هادو كيلقاو باللي عندهم واحد لا كومبليمونطاريتي. دونك كيلصق لا يغن ميساجي ديال لي بروكاريوت داير هكا سو فورم دو بوكل. دونك سي ان سينيال داغي دو ترانسكريبسيون. وكاينين اللي كيبغيو لو فاكتور رو كتسماو رو ديبوندون. كاينين دي بروكاريوت اللي ضروري يكون هاد لو فاكتور رو باش توقع لاغي ديال لا ترانسكريبسيون، كاين اللي ما كيبغيوش. قلنا لو فاكتور رو كاين اللي كيبغي كاين اللي ما كيبغي. في لي بروكاريوت باش يحبس لا ترانسكريبسيون، يعني باش يحبس لينا لا يرين بوليميراز لا ترانسكريبسيون. اما لي ريزيدو ديال لوراسيل يعني الريبيتيسيون ديال لوراسيل ولي بوكل جي سي راه كاينين اون جينيرال. هادشي اللي كاين. وواحد القضيه هو انه طاح التليفون نشدو هكا احسن. واحد القضيه ديال هذا قلنا بلس 1 شي لي بروكاريوت. قلنا لو تي ار، قلنا ليكزون، لاصق في ليكزون، لاصق في ليكزون، لاصق في ليكزون، لاصق في لي تي ار 3 بريم. هاد البلاصه لاش كتوقع ترانسكريبسيون كسا سوا شي لي بروكاريوت ولا شي لي زوكاريوت كتسمى يونيتي ترانسكريبسيونيل. يونيتي ترانسكريبسيونيل. سيسترون دابا هادي يونيتي ترانسكريبسيونيل سوا عند لي بروكاريوت سوا عند لي زوكاريوت، يعني من لو تي ار 5 بريم حتى لو تي ار 3 بريم تو سكي ا ايتي ترانسكري. دابا بغينا نعرفوا شنو هو السيسترون. السيسترون هي لا سيكونس كودونت. يعني شنو هي لا سيكونس كودونت عندنا هنايا؟ هي هاد ليكزون حتى ليكزون فينال. هادي هي لا سيكونس كودونت. هادي كتسمى سيكونس كودونت. علاش كنقولوا لي زايغين ميساجي شي لي زوكاريوت ils sont monocystroniques، وكنقولوا لي زايغين ميساجي شي لي بروكاريوت ils sont polycystroniques. لحقاش في لي بروكاريوت راه ممكن يبدا لينا واحد السيسترون، يعني واحد المتتاليه ديال دوك لي زيكزون، ويعطينا واحد البروتين ونكملوه في لو ميم سونس ويعطينا واحد لوطخ ايغين ميساجي لوطخ ايغين ميساجي. كل واحد كيعطيك واحد البروتين. داكشي علاش كنلقاو بزاف لي سيسترون في واحد لو جين بروكاريوتيك. ولكن شي لي زوكاريوت ils sont monocystroniques. ما معنى مونوسيسترونيك؟ عندهم واحد لا سيكونس كودونت وسط لو جين. يعني كتلقى كيبدا من ليكزون 1 كيصالي ليكزون 5 فينال باغ اكزومبل سالينا. هذا هو السيسترون. ما يمكنش تبدا عاوتاني هنايا وتلقى ان اوتر سيسترون. يعني الا بغيت تبدا هنايا بغيتي تلقى ان اوتر سيسترون تبدا جين اخر، خص تلقى بروموتور ديالو وتبدا عاوتاني لينيسياسيون لي لونغاسيون اي انسي دو سويت. عند لي بروكاريوت لا، كيكون عندك لو جين طويل باغ اكزومبل ممكن نخرج منه بزاف ديال لي سيسترون، بزاف ديال لي زايغين ميساجي اللي كيعطوك شاكان ان برودوي. دونك اللي عنده شي كيستيون يحطها في الكومونتير كما قلت لكم.